بسم الله الرحمن الرحيم. هو ما عنده شيء. لا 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 مو صحيح، مو صحيح، لا لا مو صحيح، ما اسمح لك، اقعد اقعد، ما اسمح لك، لا ما اسمح لك، لا استخدم النظام الداخلي مع من كل يسيء في القاعة، استخدم النظام الداخلي على كل من يسيء في القاعة. تفضل سريع، تفضل سريع، تفضل سريع، كلام سالم، هذا كلامكم خارج القانون. بسم الله الرحمن الرحيم. السيرة الذاتية للمرشح الأول. السيرة الذاتية للمرشح، الاسم الثلاثي، الاسم مو من حقك، مو من حقك والله، والله مو من حقك. استخدم النظام الداخلي معاه. انا لحد هاي اللحظة ما اريد استخدم حق في النظام الداخلي اخراج من يعمل الضوضاء في القاعة. لا ما من حقك شيء، ما من حقك شيء. هذا استخدم النظام الداخلي، وليحترم، خلي يحترم في القضاء. الاسم الثلاثي، الاسم زهير علي شعلان سلفي. التولد 1968 الديوانية. الديوانية، هذه الديوانية، هذه الديوانية، والدة السيد الرحمن، والدة السيد الرحمن، وابو السيد رزاق، وابن الديوانية، ودافع عن الديوانية. هاي مو طريقة حج، هاي مو طريقة. محمد.